اجت مرة تريد تتطلق، عندها طفل، واجت مرة توقع لزوجها حتى يتزوج عليها، صار لها 10 سنوات ما عندها اطفال. شوف المفارقة، ذولا قاعدين بهاي الصفحة وذولا قاعدين بهاي الصفحة، انا ظليت انتظرهم اباوع. هذا الطفل يروح ويرد بين الام والابو. اللي ما عندها اطفال القاعدة جاي توقع زوجها تبكي وتباوع له، فمن تقرب يمها بلسانها تقول له يا نبتة خير عند المو فلاليح. الله، يا نبتة خير عند المو فلاليح، تعبت من النذر كل باب اشده، تعبت قد ما الول الوحد بليل ونيم فوق ذرعان المخدة. امس جاهل يبيع هدوم بالسوق حرجني وقال لابنك اخذ وحده، متت ومن الخجل قلبت الهدوم وقلت له اعتذر ما ابيها على قده. يا ابني النعمة هاي تريد شكران، تظل يمم هذا ما مستعدة. المرة مهره والبيت على الظهر كار.